يا بنات، النهاردة بقى جايبة لكم وصفة بسيطة جدا من مكون واحد بس. وصفة لنعومة الشعر ولمعان الشعر وطراوة شعرنا وريحة شعرنا اللي هتبقى حلوة قوي، وكمان بيساعد على تطويل الشعر ونموه. وصفة من مكون واحد بس، مش هيتعدى 10 جنيه، وممكن نخليه موجود في بلكونتنا ونستعمله على طول. تابعوني بقى كده لآخر الفيديو عشان تعرفوا الوصفة ونعرف نعملها ازاي، وايه هو المكون الكنز الفظيع ده اللي موجود في بلكونتنا وممكن نستعمله بكل سهولة ومش هيكلفنا اي حاجة. خليكم معايا ولايك بقى كده وشير وسبسكرايب معايا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا التنبيهات اول ما اعمل فيديو جديد. المكون الكنز ده يا بنات او المكون السحري ده هو عشبة الروزماري أو إكليل الجبل، زي ما معروف عنه في دول الخليج والعرب وكده بيقولوا عليه إكليل الجبل. الروزماري ده عشبة، طبعا احنا معروفة انها بتستخدم في الأكل، اللي بنستخدمها في الأكل، وأكيد كتير مننا سمع برضو انها مفيدة جدا للشعر، بس هي بجد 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 علميا وعمليا وكل حاجة هي مفيدة للشعر، واتعمل عنها تجارب وأبحاث كتير، وثبت فعلا إنها علميا بتفيد الشعر، مش مجرد كلام وبس، كمان إنها بتساعد على نمو الشعر بطريقة فظيعة. الله أكبر عليك! إيه الحلاوة دي؟ إيه الحلاوة دي؟ يا أسطى، انت اللي ايه؟ اللهم صل على حضرة النبي. انت جبت المعلومات دي منين؟ بس هو ده مش موضوعي النهاردة، أنا هتكلم عنها من ناحية لمعان الشعر وطراوة الشعر والتطهير والريحة الحلوة، وهعمل عنها فيديو تاني بالتفصيل عن موضوع نمو الشعر ده. ده شكل الروزماري بتاعتي، دي شكلها أنا حطاها في البلكونة. دي على فكرة أنا شاريها فعلا ب10 جنيه، هي صغيرة إن أنا قطفتها، خدت منها ورق كتير يعني. طبعا انت لو عاوزة أكبر من كده، في أكبر من كده حجم، يعني حجم أكبر من كده لو انت عاوزة يبقى عندك، ممكن تجيبيها وتكتريها بقى وتزرعيها. أنا سألته وقال لي انت بتشيلي عود كده منها وبترجعي تزرعيه تاني وتسقيه مية بسيطة كده كل 3 أيام. الروزماري ده عشبة تحفة فظيعة بجد. أنا عن نفسي بستعملها، أصلا أنا عن نفسي بستعملها لشعري من يوم ما عرفتها، من يوم ما عرفت إن الروزماري مش مجرد بس الأكل، أنا بستخدمها كمان في الأكل، مش مجرد إنها حاجة للأكل بس، لأ ده مفيدة للشعر. فوائد الروزماري مليان مواد مطهرة كتير هتطهر فروة الراس من الفطريات والبكتيريا، وبالتالي هتمنع ظهور القشرة. كمان هو فيه أحماض وفيه كحولات وفيه مواد كده فعالة بتساعد على نمو الشعر، وكمان بتساعد على لمعان الشعر وطراوته يا بنات، تساعد على نموه وتطويله وطراوته. طيب يا دكتور أنا نستعمل الروزماري ده ازاي؟ هو الروزماري له طريقتين للاستخدام، بس هي في طريقة سهلة جدا وهي دي اللي أنا بفضلها، الطريقة الأسهل والأحسن واللي بنستفيد من كل زيوت المواد الفعالة اللي فيها. طريقة عن طريق النقع وطريقة عن طريق إن أنا أستخدمه كزيت. الروزماري انت بتجيبي زرعة بتاعت الروزماري دي، بتقطفي منها حبة ورق أو عود كده صغير بالورق بتاعه، وبعد كده بتحطيه في مية وبتغليه على البوتاجاز، تمام، بس غلوة بسيطة جدا يعني مفيش يعني حاجة بسيطة، وتسيبيه يتنقع. واثناء ما انت بتغليه لازم تكوني مغطيه الحاجه اللي انت بتغلي فيها عشان الزيوت المتطايره اللي فيها ما تطرش ونستفيد بيها كلها. هتغطيه تغليه غلوه واحده بس بسيطه كده، وبعد كده تنقعيه طول الليل، وتاني يوم تستخدميه هتلاقي لونه غمق كده، تاني يوم لما يبرد تستخدميه ازاي على شعرك؟ بتجيبي بتصفيه طبعا، وبعد كده بتاخديه اخر شطفه في الشعر وتشطفي بيه شعرك، وتتعمدي ان هو يجي على فروه الراس والشعر نفسه كله، تشطفي بيه وبعدين تسيبيه. في ناس بتقول تغسليه تاني، انا عن نفسي عادي يعني غسلته، شطفته اخر شطفه دي وما غسلتوش تاني، هو ريحته حلوه اصلا، مش هتضايق، ريحته حلوه جدا. وعشان كمان لو عاوزه تعطير اكتر ممكن تضيفي على الميه دي نقطتين من اي زيت عطر انت بتحبيه، وطبعا انا بحب زيت الورد وزيت مثلا اللافندر، دول النوعين دول ريحتهم حلوه جدا وهتعطر شعرك اكتر. وممكن زيت النعناع عشان نزود من الاثر التطهيري بتاع ارضيه
الشعر، زي ما انا كنت عامله وصفه قبل كده للقشره والريحه بتاعه الشعر. فممكن نزود نقطتين من زيت النعناع، نقطتين 3 بس مش اكتر يا بنات، على المحلول اللي انت هتعمليه ده. بالنسبه للطريقه التانية اللي هي الزيت، زيت الروزماري بننقع، ان انا انقع الروزماري في زيت زي زيت الزيتون او زيت جوز الهند، انقعه حوالي من 3 ل4 أسابيع في برطمان كده، أنقع حبة روزماري كده حلوين في حبة زيت، واسيبهم في مكان فيه شمس، يعني الشمس تتخلله لمدة 3-4 أسابيع. يبقى أنا كده خدت زيت مشبع بالزيوت بتاعة الروزماري على البارد كده، حاجة كده على البارد. في طبعا له طريقة سخنة بالتسخين، بس هي دي الأحسن اللي على البارد كده. بس طريقة النقع اللي أنا بعملها إن أنتي بتشطفي شعرك بالمنقوع بتاع الروزماري أحسن وأسهل كمان. مش تفسر انت بتقول لي ايه؟ الروزماري جميل جدا جدا يا بنات، ومفيد جدا جدا للشعر. جربيه وقوليلي رأيك فيه ايه، جربيه وشوفي نعومة شعرك وطراوته وريحته الحلوة. لو انتي بتعاني من فطريات هيضيعها، لو بتعاني ان ارضية راسك ساعات بتبقى ريحتها مش حلوة هيضيع الريحة دي، هتحسي ان انتي شعرك كده فريش وبيتنفس من الروزماري. انا بقى يا بنات جايبه لكم فيديو بيوضح طريقه عمل محلول الروزماري بطريقه سهله جدا، عشان ما تكسليش وما تقوليش انا مش هقدر اعمل الروزماري ده في البيت. طريقته سهله جدا. الروزماري زي ما قلتلكوا ما هو الا نبات، مش هيكلفنا غير 10 جنيه بس. هتجيبيه وهتعمليه بالطريقه اللي هتشوفيها دي، وانا هعلق لكم على الفيديو عشان اشرح لك هي بتعمل ايه بالظبط. زي ما انتوا شايفين يا بنات معايا في الفيديو، هي بتتكلم عن فوائد الروزماري الطبية والعلاجية والتجميلية، وبتقول كمان ان في ناس بتحب تشرب الروزماري كشاي كمان، لانه غني بمضادات الاكسدة بطريقة فظيعة. هي هتعمل الروزماري او محلول الروزماري وتحطه في بخاخة، ودي طريقة حلوة جدا على فكرة ان انتي تحطيه في بخاخة فتستعمليه مباشر كده على شعرك. هي جايبة أعواد الروزماري زي ما انتوا شايفين كده. احنا ممكن ناخد الأوراق بس، لأن الأوراق هي اللي تهمني أصلا مش الأعواد. بس تمام، هي جايبة الأوراق بالأعواد بتاعتها وهتنقعها في المية. بتحط بقى الروزماري زي ما انتوا شايفين في المية في الطبق أو الطاسة اللي هتسخنها على النار دي، وهتحطها على النار على درجة حرارة بسيطة مش عالية قوي، وهتغليها غلوة بسيطة زي ما أنا قلتلكوا قبل كده. وأول ما بيغلي بتشيله من على النار على طول، وتسيبه بقى حبة كده يتنقع شوية الورق والأعواد بتاعتها في قلب المية السخنة دي. هتسيبها تتنقع مدة حلوة. في ناس بتقول تتنقع 2-3 وممكن نستخدمها، وفي رأي تاني بيقول نسيبها لتاني يوم، وأنا بفضل إن احنا نسيبها لتاني يوم وبعدين تحطي المحلول كله وتستعمليه مرة واحدة. هي بدأت كده بقى تصفي الروزماري، هتشيل الروزماري من المحلول ده، هتشيله خالص عشان يعني ملوش لازمة نعرف نصفيه ونستخدمه وما يسدش البخاخة بتاعتنا. كده جابت البخاخة بتاعتها وحطت فيها المحلول بتاع الروزماري. هي بتقول ان احنا ممكن نسيب حتة فاضية، يعني ما نكملش لحد فوق قوي، عشان لو انتي عاوزة تخففي المحلول اكتر. بس تمام، انا شايفة المحلول كده حلو مش محتاج يتخفف يعني. وبعد كده على شعر بقى مبلول، بعد ما بتغسلي شعرك بعد ما بتاخدي دش، بترشي بقى الروزماري ده في البخاخة دي على أرضية راسك، وتحاولي تفركي راسك كده أو أرضية راسك كويس عشان نجري الدورة الدموية فالروزماري أو شعرنا يمتصه. تحاولي ان انتي توصلي الروزماري ده لشعرك وللجذور والأرضية شعرك كلها، وتفركي كويس عشان زي ما قلت نجري الدورة الدموية، وتسيبيه على شعرك بقى من غير ما تشطفيه تاني ولا حاجة. انا زي ما قلت لكم في الفيديو انا بسيبه عادي مش بشطفه. الروزماري ريحته حلوة جدا، مش هتضايقك، ريحته جميلة لوحدها. وزي ما قلت لك ممكن انتي تضيفي عليه اي زيت عطري انتي عاوزاه عشان تزودي الريحة الحلوة في شعرك اكتر كمان. الروزماري تحفة يا بنات وهيعجبكم ان شاء الله. يا رب تكون الطريقة دي سهلة، ويا رب يكون الفيديو وضح لكم طريقة الروزماري، مفيش اسهل من كده.
يا رب يكون الفيديو عجبكم، ويا رب تكون الطريقة سهلة عليكم. جربوا يا بنات وقولوا لي رأيكم في الروزماري ايه. انت مرتبطة؟ مرتبطة بفنان؟ اه. مشخصاتي يعني. لا لو سمحت ما تقولش عليه مشخصاتي. ليه مامك قالت كده لما جيت اتقدمت لي؟ قالت كده ولا ما قالتش؟ خلاص عدي الليل. مين اللي خد الباب وراه اول مرة وهو ماشي؟